البنات مساء الخير عليكم مي برانسيس، جيسبر كو زالي بيان وتنتمنى لا فيديو جديد تلقاكم بخير على خير. كنقول لكم مساء النور، تنبغيكم بزاف بزاف. هابي نيو يير، بون اني، سنه سعيده. كنبغيكم من قلبي. شكرا للبنات اللي تابوناو عندي في لاشين، شكرا للبنات اللي جاو من الانستغرام، تنبغيكم بزاف بزاف وشكرا فريمون، شكرا على الحب ديالكم. اول حاجه غنبدا بها هي كيفاش جازت عندي 2019. كان فيها بزاف ديال لي شونجمون، كان فيها بزاف ديال لي بير، زعما خسرت ناس. كان كيسحبني بان كي دخلتي لاني مع شي افراد معينين تيبقاو اصدقاء ديالك ولا تيبقاو معاك، زعما جوسكا لا فان داني جوسكا لاني بروشين اي تو. مي سي با دي تو فري. كان فيها، كان عندي فيها بزاف ديال لي شونجمون دو بيرسون، شونجمون دابارتمون، شونجمون دو في اون فادير. حياتي فرانشمون تبدلت في 2019. كان عندي فيها دي فواياج، سافرت لهذا بعدا في المغرب، سافرت مشيت لاكادير، مشيت لكازا، مشيت للصويره، مشيت لغابه وسي رباط. زعما كان فريمون كانت انني ترو شارجي بلان دي ميسيون اي تو. كان سافرت فيها لإيطالي، مشيت لفينيس في الاول ديال 2019 في شهر واحد، باقي عاقله. كانت سيتي مون انيفرسير، جو سوي اريفي لو 28 فريمون. لو 28 كنت ديجا تما، جي باسي لا نوي تما. عاوتاني لو 29 اوسي كنت في فينيس، دوزت ان تري بيل فاكونس تما اوسي. عاد تاني مني دخلت لباري، بدلت شحال من حاجه تاني. فوالا المهم كانت اناني بلان ديموسيون. دي العربيه غالبه على هضرتي هكا. فوالا. الوغ هذا مكان وسي كانت تجربتي في سيدة شوبينغ حاجه رائعه. تعرفت على ناس، يا دي بيرسون كي فون ريستي غرافي دون ما في، زعما بور توجور، ديما للابد. اي فوالا. ما اخر حاجه باش غادي نختم لاني هي مي ديرنيير كورس من ماركه البلاد. فريمون هاد المغازان الا فتشت المغرب سافا كارتوني. اي جيمري بيان البنات اللي فراسهم واش كاينه في المغرب او لا يحطوا لي دي كومنت او لا ميساج يقولوا لي فيه واش بريمون كاينه في المغرب، باسكو انا جي اوكان ايدي واش كاينه ولا لا. الوغ غادي نبدا نساتا وازار ونوريكم شنو شريت من بريمارك. دايرين التخفيضات بحيث باقي التخفيضات ما بداوش، مي دابا غادي يديروا لي سولد. انا مشيت تغديت شويه قبل من لي سولد، مي في شهر واحد غادي يبداو لي سولد، غيكون داكشي واعر بزاف. انا غنبدا معكم نوريكم. اول حاجه صراحه، اول حاجه عجبتني هو هاد لي بيتي ساك، سي بيتي بيجو شحال زوين. فيه هنايا، فيه هاد لي ستراس هنايا، غلط يدان. الوغ يمكن لك تحسيه بحال هكا كماس، يمكن لك تحسيه بحال هكا سواغي. مي دون طو لي كا لي دو تلبسي بيهم سواغي، تهزي هكاك ستيلي بيسي ولا تهزي بحال هكا. شحال زوين البنات، اي ترو مانيفيك، جادور ان فيت. عجبني بزاف. اول حاجه داير 12 اورو، 2 اورو، 12 ماشي 2 اورو. داير 12 بلاتي هي شحال هنا، 120 درهم بادير تاعنا. شوف شحال زوين، كلي مانيفيك، جليم ترو. سيتي مون بروميير اجا. هذا اول حاجه شفتي وانا باسكو عجبني، يبقى كومين بيجو بالنسبه ليا. تاني حاجه شفتي هاد البول، تكونوا كلكم عارفين البنات هاد لي بول اللي سون مانيفيك. كتلبس هكا، تلبسي هكا، تيري عليه السميطه وتيري عليه، تلبسي معاه لي بوت مانيفيك مع لي با. غادي نلبسو، غادي نوريكم كيفاش كيجي. فوالا الثمن ديالو هو 18، قرب نقولوا 200 درهم تاعنا. فوالا الي جوست مانيفيك، فرانشمون واعر، واش تجي مانيفيك. بو حاجه تانية شديت هذا البوندو، حيد ليه لو بري باسكو الله جليتاش درت فيه واحد لاطاج.
محيت ليه لو بري باسكو je l'ai déjà utilisé. داير 15 درهم. شحال داير 1,50 15 درهم. Elle est trop bon. J'aime trop. Voilà. J'ai petite aussi une brosse. J'ai petite une brosse. Je me suis fait faire شعري. C'est une petite brosse qui est toute belle. زوينة. Une brosse de princesse. J'aime trop aussi. حتى هنايا. J'aime trop. Non. حتى هنايا. أنا قلت لكم الثمن. دايرة 50 درهم. شحال زوينة. Trop belle. Trop magnifique. حتى هنايا باسكو عجبتني. زوينة. trop jolie. Petite aussi. Au shower. الدوش. انا غوصيكم دوسي 15 درهم. زوينه ايبونج بور الدوش الاسلام. زوينه مانيفيك اوسي. نحط اي حاجه لقيت نحطها ليه. وسي شديت هاد لي بول ديال البنات سو مانيفيك. شوفوا شحال زوينين وفيهم لي كولور. كيجي داير بحال هكا من هنا اليدين بحال هكا. غادي نلبسو نوري لكم كي تيجي. اللي مانيفيك. شديت لي اكس مول وراه عريض هانتوما البنات باسكو راه ساطاي شينوا ماشي طاي ديالنا. اكس مول وعريض داير 7 لي مانيفيك. شحال لي ديتاي حتى كي مخدوم وكلشي. هنايا فيها جوج فتحات هنايا في الجناب داير بحال هكا. جوست مانيفيك. الوغ 7 اورو. هاد لا بتيت بواط ديال لي بروس فيها 1 2 3 4. فيها 4 ديال لي بروس. هادو باش زوينين. هادو ساهم ندير لك تهزيهم في الصاك ديالك. بحال دابا غادي شي قنتو هذا خفتي الماكياج ديالك زعما عرفتي تيمشي واحد شويه الفاغاجو تبدا ثاني تعاودي واحد شويه ديال لي توشيتو. هادي لي مانيفيك بور لي توش. تهزيها معاك في الصاك. لي كونفورطابل زعما تهزيها نورمال. سي ان تروك تري جولي à porter. Voilà. دايره 3 اورو 30 درهم on va dire تاعنا. دايره بحال هكا من الداخل. لي مانيفيك. الفاغاجو باش تكدير فيها بوبيير ديالك. اون بليس شوفوا شحال ستيلي. ترو بيل. جيم ترو aussi. شديت هاد لي بانسو جي ديجا استعملتهم ديجا. بانسو دايرين لالا دايرين 5 اورو. شديتهم aussi. فيهم تاني هادو تهزيهم معاك في الصاك الا كنتي غاديه اولا بغيتي تماكي فشي خدمه ولا غاديه تماكي لشي حد. وهادو ديال الدار فيهم الباس ديال فاغاجو باش تخدمي عينيك ايتو. وسيرتو بانهم هنايا تي اكسبليك شاك ايطاب زعما كل واحد ولاش لايق. كل واحد وكيفاش تستعمليه ولاش لايق. الوغ صافو الكو. عاود شديت واحد هكا. شحال زوين. trop beau. J'aime trop. داير 6 اورو. كوم سا. حتى مرة ندير فيديو ندير لكم به. زوين. جيم ترو. ترو بو. 60 درهم نبغي. مش عارفين ما حطيت شي بوندو تيدير ليا. نقولوا داير 60 درهم. تاعنا عاود شديت هاد لاشين هادي حمقاتني. عجبتني. لازم بودل. كنت لابسه هادي محلول ما دايرش الطوينكات هادو يسون ديجا شارجي. قرا درتها هي مي دايره ديجا لي بوكل
ساي دايره هاد البراسلي ساي صافا لا بين. فوالا شحال زوينين، زوينه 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 بزاف، عجبتني لي ماغيك. دايره 3 اورو 30 درهم. زوينه بتكون هذه ملبوسه بتبان واعره. قلت لكم هذاك التريكو البيت شديت ليه سميطات، شديت هذه في الموضوع. الله عيط لي ولدي مشيت عنده. كما قلت لكم هذاك البيت شريت ليه هاد السميطه هذه مارو. ماشي اوبليجي انك تلبسي السميطه مارو تلبسي الساك مارو او تلبسي صباط مارو. كلك تلبسي بوت نوار او لا غرونا او لا اللي عجبك. ليسونسيال هو انك هذا هو انك تعرفي كيفاش اكسسواري اللبسه او لا كيفاش او لا لو ساك كي با افيك تو سامبلومون. هذا جيتي تاع على قبل هذاك البودي البيض كي قلت لكم. طون شوفوا 5 اورو دايره 50 درهم هي كتبان هنايا. فوالا زوينه بنات طلع كاليتي واعره زعما بخي ماركي لا جات للمغرب. ما عرفتش كيفاش المغازات الاخرين غيسدوا. كون دابيتود الا عجبتني الحاجه كنشد منها سيرتو الا كان الثمن مناسب. وما عرفتش جاني على هاد الكولور نيود هذا. عاد شديت بحال داك البودي ديال قبل الكحيل اللي فيه هاد الصفات هنا وهنا. عاود شديت بحالو. متنساوش البنات هاد الحويجات كلهم غنلبسهم وغنصورهم وغنحطهم لكم في الانستغرام باش تشوفوا كيفاش يجيو في اللبسه. فوالا الوغ il est juste magnifique. الثمن ديالو راكم عارفينه 7 اورو كما قلنا. زوين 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 والله الا بوكس زوين غزال عجبني. كوا دوطخ شتيت هذا المغرب في مراكش. وي لي ترو زوين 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 زوين. داير 7 اورو وفي السولد داروا 4 اورو. ردوه كاين داير 7 اورو وفي السولد ردوه ب4. انا شديتو الله اعلم لا دوزو عليا ب7. فوالا شديتو على قبل مراكش على الصيف. ابخي عرفت شديت هاد الشوميز عجبتني ديال الستان نقدر نلبسها براس العام. زوينه عجبتني دايره 13 اورو. زوينه البنات عجباتني سيرتو في اللبسه خاصها غير واحد البتي غوطاج دابا حيت كانت في زوينه كوما اللي فات لي مونش ديالها ترو كلاس سامبل اي كلاس. زوينه سيرتو لا كولور جو بونس يجي معايا زوين. وديما البنات فاش نمشيو بحال هكا البريمارك تبغيو تشدو البيجامات البنات اللي تيلبسوا السمول ما تشدوش السمول حيت السمول عندهم تتلقاي له هو هذاك تيجيك سمول تيجيك مزيان ولكن لتحت تيجيك لارج بحال لابسه الام ولا الاكس ال ولا لارج. ديما عاودي شدتي الاكس سمول يلاه تجيك شويه هي هذيك. انا واحد المره صراحه الله دخلت للمغازان عجبتني واحد البيجامه تلقى باللي سمول الاو ديال السمول هو هذاك ولكن البنطلون ما تلبسيه ما والو. ولقيت البنطلون ديال الاكس قلتي والفوق ديال الاكس صغير عليا. هزيت الفوق من السمول وهزيت البنطلون من الاكس سمول باش يلا يجيبني. فوالا شديت هاد البيجامه غنلبسها ويسي غادي نوريكم كيفاش دايره. شديت معاها جولي ديال الحديد هذا بابيون لي ترو بو سافيغ ما يتحيد ما والو. 50 درهم البنات 5 شفتوا شحال زوينه 37 38 ولكن ما عرفت انا جاتني بحال الا طاي كبيره لا هي هذيك 37 38 ايوا ماني فيك شتي على قبل هذه بالضبط. عرفتيني زوينه غنتصور بهم وغنرميهم لكم باش تشوفوهم.
زوينين بزاف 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 بزاف. شتيت هذا عجبوني ديال ميكي ديكوراسيون، نديرهم من بعد. دايرين 2 20 درهم 20 درهم. سون طرو بو. تشديهم دابا هادو تتشعليهم. دابا نوريكم كيفاش تشعليهم وتحطيهم بحال هكا فوق البليصه، بحال دابا انا حيطه في الضو نعلقهم تما في داك القنيه ونشعلهم ويبان لكم هكا شاعلين. زوينين بزاف عجبوني. فوالا شديت هادو، شديت عاوتاني هاد لي لتر. عندك هاد لي بوند هادو كتكتبي فيهم السميات اللي بغيتي اولا حاجه اللي عزيزه عليك. بعد لي شيف تقدر تعلقهم بحال هكا طايحين اولا في الباب، بحال دابا بيت اسلام كتب اسلام ونعلقها، اولا بيتي نكتب رجاء، اولا طواليت ولا حاجه ولا حاجه وتتعلقيها، ولا المهم اللي عجبك تكتبيه وتتعلقيه. دايره انا نعطيكم 15 درهم. زوينه بزاف عجبتني بزاف شديتها. دابا ساليت الصاك الاول، الصاك الثاني فيها با غونشوز. شديت هاد لابواط ديال الرونجمون ديال المكياج، حطي فيها لي فون دو تان ديالك، لي فاغاجو، لي عكر، لي غلوس، لي ماسكارا، لي لي عكر، لي روج عليه ولا لي عكر. تحطي فيها كاع لي برودوي ديالك. فوالا كما كتشوفوا ديغيغ انا يلا بديت نقاد واحد الكوان باسكو ما كنتش كندير يوتيوب صافي لونطون. بديت في المغرب وحبست هنايا. ما كنتش ندير لي فيديو، ما كنتش ندير شي كوان ديالي فين ندير لي فيديو ايتو. ودابا قررت ندير بشي كوان كومسا نبقى مره نطلع لكم مع الفيديو. يلا كي تشوفوا يلا بديت بريكولاج عرفتوا. يلا بديت وبشوي بشويه دابا تنوريكم. شديت هاد البوطه ديال المكياج نوريكم شحال الثمن ديالها. هادي ما فيهاش الثمن باسكو شفتهم مشاو تيقلبوا. كاين يقدر دايره شي 12 اورو. شديت هادي ويسي رونجمون ديال الكوطون تحت هنايا، ولا الكوطون تيج تبقى يخرج لك من هنايا. انت تحطي انفو الكوطون تيجي هكا كله، هو كل مره تهزي واحد من هنايا من تحت. كاين هاد السباس هنا والبواطه دايره بحال هكا، حتى هي دايره 25 درهم هاد البواطه. شحال زوينه. كنحاول نزرب باش ما نعطيكمش. شديت انسان في النوار كي قلت لكم. اللي عجبتني الحاجه كنشد جوج، شديت ديك المارون وعجبتني حتى هذه في النوار. بوركوا با هادشي زوينه وسي سورتو الثمن ماشي غالي. 50 درهم فرانشمون صنطه زوينه. 50 درهم سي دوني جيم ترو. بخي شديت هاد لو بوتي ساك اللي راه وريته لكم في واحد لا فيديو. Il est trop beau. فيه لي طورو. عيط ليه ولدي مشيت عنده. عرفت ما قلت لكم هذا صوي كيتلبس هكا داير بلا طاي كتلبسيه بحال هكا صا بحال هكا زعما حيد انا كيتهز الساك هكا اولا هكا اولا. نقول لكم تلبسوها هكا البنات راه مع فيه هاد اللعيبه هادي خاصني نحلها داكشي علاش. نقول لكم تهزوه بحال هكا اللي بغيتو زعما جوغ هكا يجي ويسي زوين. اللي تقولوا لداخل فيه السميطه حتى الا بيتهز الساك شتي بحال هكا داير من الداخل. فيه واحد البلاصه ديال لي بوشيت، تليفون، روج لافغ وفاغاجو صافي تتسد بحال هكا. شتي شحال زوين داير 8 طوبو مي زوين عجبني ظريف صافي. تقاشر الناس اللي تيصليو وهادو ما خاصهمش. انا فين ما مشيت نشوف تقاشر. شوفوا شحال بلاتي حسبوا شحال. 1 2 3 4 5 6 7 هي كتبينها 7. وحده درتها لبستها ديجا دايرين 7 اورو. لا دايرين 3 اورو دايرين 30 درهم. 7 دايرين 30 درهم. 7 تقشيرات دايرين 30 درهم. زوينين فرانشمون مانيفيك. شتي هاد لابا ديجا كما لي بول مانيفيك. زوين il est doux magnifique trop beau.
زوين لذيذ. ندير فيه داير 6 60 درهم، مي زوين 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 تخبو. تلبسي هكا، تلبسي المونطو ديالك، تلبسي دابا غوا تحطيه عاد تلبسي المونطو ديالك وتخرجي، سا باس مانيفيك. ابخي فكرت في واحد الفكره، هو انني ندير لكم مكياج غير من بريمارك، بحال هكا نشري الفون دو تان، نشري بحال دابا شريت لي بانسو، شري الفون دو تان، شريت الفون دو تان هي من عندهم، حتى هي غنجربها، دايره 3 دايره 30 درهم. تنشوف بزاف ديال البنات دابزين على المكياج هذا وتيهزوا في الفون دو تانات وحالينهم كلشي. قلت واه سي كوا صا زعما كاع هكا هذا المكياج عندهم هنا زوين. ودابا فكرت بانني ندير لكم واحد لا فيديو مكياج من بريمارك، غنشري المكياج كله من بريمارك ونماكي به قدامكم وقولوا لي واش كيطلع زعما واش مكياج زوين، واش هو ما غاليش، ولكن فريمون البنات تيدابزوا على لي فوسيل، كيدابزوا على لي فون دو تان، دابزه طريقه ما على المكياج. فوالا جديتها دايره 33 اورو، بغيت هي جوست باش نجرب، باش ندير مكياج سبيسيال من بريمارك كلشي من تما. شفتي سي هاد لا بتيت بواط غادي راه عارفينها عندي في المغرب، عندي هذا اللي جديد دابا راه عندي في المغرب، غير هو باش انا جيم ترو يكون عندي ان بتي كوان ديالي فيه داكشي ديالي نحطو القاف. فوالا تعجبني هكاك، سورتو هنايا رخيصين زعما ماشي غاليين، 4 اورو 40 درهم. هادي راه اللي دوني في مراكش دايره اكثر، باش شريتها انايا دايره اكثر، شريتها من كيتيا باقي كنعقل من كيتيا جو بونس، باقي عاقله. شوف شحال زوينه 4 اورو، لي مانيفيك. عاود تيبيعوا هاد لي بتي تروك هادو ديال الفم، داير 1 اورو، مي زوين. بحال هكا كنتي مسافره في الطياره اولا كلتي شي حاجه غسلتي فمك تديرها بحال هكا ريحه الفليو فمك زوينه. زيدتي شي وحده بغيت نجربها، زوينه تهزها في الصاك معاك فين ما غاديه وكلتي ولا حاجه ديري بشعتي. سيرتو الا كان شي حد حداك هكا وخديه حامضه يجي بجي ويقول لي بش ولا دايره 1 اورو 10 درهم با شير. فوالا سالي لو دوزيام باك ثاني صف بقى لي هكا تيرمي. مكاينش فيه حاجه كثيره، ولكن في حاجه كنت نقلب عليها هو هاد لي بوطه البنات، هاد لي بوط لي مانيفيك. شوف شحال زوين، غنلبسو وغنحط لكم لا فوتو في الانستغرام ديالي، ما تنساوش. زوين بزاف، زوين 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 زوين. والثمن ديالو وشوف المشكل عرفت راه لا كاليتي، راه شي حاجه واعره، راه لا كاليتي زوينه. شوفوا من داخل كيبان غليظ باش ما يدخلش لك البرد، ودايرين فيه واحد الشكل بحال ديال البونش ولا حاجه على البرد، وباش دغيا يجلسي لك في رجلك دغيا يتلبس لك معالبه. اللي جوست مانيفيك. شوفوا الخدمه كيفاش مخدوم مزيان مصروع، ما كاينه لا كولا تتبان لا هذه لا ديك. الخدمه متقونه من داك الشرفيع، داير 21 اورو، يعني بحال نقولوا 120 220 درهم تاعنا هذا. والملبوس راه حاجه اخرى، ملبوس غنلبسو غنوريكم، راه شي حاجه فرانشمون واو زعما ويك واو. صاي مابقاش ندير حاجه بزاف، شديت هاد بيجامه ديال الدار، سي ان شوميز دو نوي. هذا لو او تيجي داير بحال هكا، شوميز دو نوي مي لو او هذا بوحدو الصراحه، غير انا جديتو مع تروك داير سي اورو 60 درهم تاعنا. لي مانيفيك جو بونس ترو بو، لبس بحال هكا. شديت معاه لو او، شديت مع هاد لو او. Franchement, pour les filles qui habitent en France, allez à Primark. Franchement, vous allez pas regretter. Elle est magnifique. بالنسبه للبنات اللي عاد يلا جاو لفرنسا وما عرفوش منين يمشيو يتغداو، اولا تتبي تخرجي تغداي تمشي لي مغازان عاديين وما تعجبكش داكشي، ولا تمشي للمغازان اللي معوله عليهم، سير البريمارك البنات، راه ما غاديش تندموا. سيروا البريمارك، سيروا البريمارك. تنقول لكم نعاود لكم ها تخو في هذا الحزيم هذا بالجنب
تلبسي هكا عليك، الا كنتي في الدار avec ton mari ولا بتي باسي سواري كامسا زعما ان سواري خريفيه فاش تطيح داك الورد عرفتي هكا تلبسي سواري خريفيه زعما تطيحي ليه الوراق اي صافي غتكون كتبدا هذا التصميم فين كتلبس هكا نطوي التروك ديريهم ماشي مع هذيك سوادي مي هكا بقيت سنسله طيحه ولكن قلت لكم ماشي مع هذيك السوا باسكو هنا كيلصق ليك نطري انا دابا مي زوين خاصك تعرفي مع اش تلبسيها وكيفاش تلبسيها. 40 درهم زوينه، خاصها تعرف مع اش تلبس. انا حتى لبستها نوريكم كيفاش لبستها. هاد كي قلت لكم انا معوله ندير لكم فيديو فيه ماكياج من بريمارك، ندير لكم الماكياج كله من بريمارك فوالا كومسا اوني كلير. هاد لاباليت دابا شوفوا هاد لاباليت كي دايره البنت. انا ما عرفتش جاني على اليوبا، راه خرجت نشري شميعات نوريكم. خرجت نشري شميعات شريتهم ديال اليوبا وشريت واحد المونطو ديال اليوبا. الصاك اللي كنت وريتكم ديال اليوبا عقلت عليه ديال اليوبا، شي حاجه جاتني على اليوبا. مي باغ كونطر لا طوندونس هاد العام راه الاغلبيه ديال الناس سي لا طوندونس فوالا. يبا شوفوا هاد لاباليت، شوفوا هاد لاباليت، شوفوا لاباكاجي ديالها كيفاش داير. اللور دايرين لك الالوان كلهم، كتبين لك زعما كل لون كيفاش تستخدم ولا شتي تستخدم من الداخل. فوالا كومون سا بريزونط، يا با دو ميغوار زعما ولا حاجه. وفوالا لي كولور اللي فيها البنات شحال زوين. شوفي الحيطان هادي لي كولور ils sont magnifiques، لي كولور ils sont magnifiques فرانشمون. زعما داكشي ديال بروفيسيونيل ونديري. دايره دي اور دايره 100 درهم هاد لاباليت هادي. كومون لي مانيفيك باكاجي ديالها شحال زوين. لي كولور اللي فيها شحال سون ترو بو. تحسيها اون ديري تاع اون بوشيط مان ولا حاجه 100 درهم البنات شحال زوينه. Et ben voilà, ça c'était ma vidéo pour aujourd'hui, ma dernière sac Primark. هو الاخر تنبغيكم بزاف، وهادو هما لي ساشا اللي درت بارطاجيتهم معكم، شاركتهم معكم بلي انا عزيزه عليهم بليا بالشوبينغ. الوغ وقت ما شفت شي حاجه غادي نوري لكم. سيتي من ديرنيير كورس دو 2019. نتسناو 2020 ان شاء الله نشوفوا شنو غادي نشريو واشنو هو الفيديو اللي غادي نحكي لكم. كنبغيكم بزاف، بون اني وبون فيت، هابي نيو يير. تنبغيكم نوح عليكم وتنبغيكم بزاف ما تنساوش. وشكرا بزاف اللي طابونيتي لاشين. كنبغيكم والله، الله اللي مطالع. بيزوات.